جيتكم بواحد الوصفه رائعه غادي تهنيكم من الرواح وغادي تهنيكم من السعال ومن الحنجره اللي كتكون عندكم مريضه وكتكون ضاركم. هنايا ليمونه وحده غادي نصايب معكم واحد الوصفه رائعه. عطوها لوليداتكم وخذوها حتى نتوما. دخلوا عندي القناه قناه ام فجر باش تشوفوا الفيديو ديال هاد الوصفه اللي حطيت. وما تنسونيش من الدعوات ديالكم ومن لي لايك وتفعيل الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد وبالصحه والراحه.